برنامج طباب خير. طباب خير؟ طباب خير؟ تقدر انك تساعدني يعني قدامهم بس اقول انت وياي؟ اي عادي، ماكو اي مشكلة. احنا نحب بعض، هو يعني هو حبيبي. ايش تسوي؟ هو صاحي الولد. ها؟ الولد صاحي. بس دقيقة، بس دقيقة. بس اصدقاء، تبغوا تقولوا اصدقاء؟ يا اصدقاء. وش يا اصدقاء؟ ما اعرف. ها؟ ما اعرف، هو صاحي. بس اسمح لي، بس اسمح لي، بس دقيقة، بس دقيقة، تعال حبيبي. انا اسف. بس دقيقة دقيقة، تعال بس، تعال احكي لك، احكي لك. تعال تعال. بس اسمح لي. واخذ اجرك، ما حد دخل. شنو ادري بنيه؟ بس دقيقة حبيبي، بس بس تعرف كيف تصل مني؟ هسه تجيب الولد كلهم تجي. قرايبي. انا بالمول. ما قلت لك قرايبي يا اخي، تقعدون وخر. طباب خير؟ لا بس دقيقة، بس دقيقة. لا لا حبيبي، بس اسمح لي. ها؟ بس دقيقة، بس خل احكي لك. ليك انت شنو هالبرامج؟ لا لا بس اسمعني، بس اسمعني. شنو هالبرامج؟ ولي. تعال صور وياي؟ لا يا تعال صور وياي؟ دقيقة بس دقيقة. تعال صور وياي؟ لا يا تعال صور وياي؟ دقيقة بس دقيقة. تعال امشي وياي. نزل ايدك. امشي وياي امشي وياي اقول لك. شو تقدمين؟ دقيقة حبيبي، بس دقيقة، من حضرتك، بس على كيفك، بس على كيفك. روحي. قالت بس تاخذ منك. ها؟ بس اسمح، بس لا دقيقة، لا بل اخوي العزيز، احنا نريد يعني.